على كيامي، المتر بقدره عالي، اكرم ولا يحامي، منور بدر ال famille، استشارة cabinet إيه. جلسة والمشكل نساه إيه. قول ما شاء الله، المحامي جاء. ما شاء الله. من اعلى طراز والقانون فلاه. كلم l'avocat اذا حد شكاه، يرتاح من ال paperasse، يوريكم كيفاه. جلسة. خالي فرش مثبت، ما حكيته لحتى حد؟ انا وامك ما حكينا لحد، وزيد التاكسي جبته ما يسمعش، اتهنى. على خاطر كان تخرج الحكاية، مستقبلي في المحاماة يتحطم وما عادش يجيني حد. ها ودي، ماني قلت لك ما حكينا لحد، تعال كون مهني. شنو هي فرنسا اللي مش قلت ما تقول حتى حد؟ ما عندي ما قلت الحق. يا اخي مش قلت لك ما تقولي لحتى حد؟ وليدي، هذا حبابنا وجيراننا، ما قلت لحد كان جيراننا وحبابنا. وين جيراننا؟ زميلة تقرا معايا. برا برا. يا اخي مش قلت لي ال taxiste ما يسمعش؟ عربوخ. اعطيني. كفارة. قل لي استاذ اكرم، جبتني من المحكمه جاري القضايا، خليتني موكلين وحدي. قل لي يا اكرم، عيط لك اليوم باش نقول لك. ما تقوليش باش تزيدني قضايا، لا والله لا عاد نجم برشا ضغط ضغط. شوف شوف لي زوز مساعدين. زيدك قضايا، نزيدك هم على هم، يا سخطه يا فاشل. انا فاشل؟ يا ولدي، افشل واحد بيكش يعيطوا لك المحكمه، يعيطوا لك اكرم المحاكم. لا. اكرم الفاشل يا ولدي، بعدني يا ولدي، ركبت لي السكر، ركبت لي الدم يا ولدي، راك باش تقتلني. اسمعني اسمعني، عيشك من فضلك، من اليوم لازم يقعد اكرم واحد في البلاد، الزوز ما نجموش، وباش نرفع بيك قضيه يثبتوا لك الشهاده اللي عندك شنية، انت شهادتك مزوره، مستحيل تكون. يا ولدي بعدني، ما غلطت لي اسمي خشمي على طولي في التراب، ابعدني ابعدني. نعرفوا حمل كبير عليه، تنقعد انا نيزيك. اسمعني اسمعني، نقول لك اخرج عليا اخرج عليا، قلت لك اخرج عليا اخرج عليا. اسكت اسكت على التليفون تو. والله كتجيش مقام بابا، انا رجعت عليك. الو، اهلا سي منير، شحوالك يا سي منير؟ لا لاباس، لا والله الحمد لله، لا لاباس عليك، اي لاباس الحمد لله يا ربي، هاني العاني هاني العاني هاني العاني هاني العاني هاني العاني. اي بالطبيعه بالطبيعه، لا لا لا، كرهت القضاء وكرهت المحاكم وما عادش خادم اصلا. تشبيه توا ما عادش عندي وقت، جلسات وقاعد نبقى نستنى فيه. شنو قضية ارهاب، اقتصاد دولي، امن دولي، هاي القضايا اللي يعطيهم لي نحلهم له، علاش يعطيني في قضايا سهله هكا؟ تفضل ادخل. عالسلامة، نورتني، تفضل تفضل، اقعد اقعد اقعد. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله عليك، مرحبا، تفضل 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 تفضل، اقعد اقعد اقعد. نورتني في البيرو متاعي. كيفاش البيرو نتاعك؟ سامحني، وانا كي دخلت لقيتك قاعد من هوني مش من غادي. ما هو ديما نحب نقعد من غادي باش نسترجع ايام زمان ونكون متواضع، على ذيك ماك تعرف التواضع هو اساس الحياه. seconde برك. الو اسمعني، rendez-vous ات اللي عندي الكل الغيهم. هي الاستاذ اكرمي كلمتك، الغي لي كل شيء وما تدخل عليا حتى حد. قضيتك نتاع l'assurance كنت ندرس فيها، امورك واضحة مربوحه وجوك احلى جو. ما شاء الله ما شاء الله عليك، انت تو في بداياتك كيفاش عملت البيرو هذا؟ والله c'est pas، ماك تعرف انا المحامين الكبار الكل يعملوا لهم بيرو كي يعرفوني باش نوصل في القضاء. يا اخي الهيئة عملت لي بيرو. هيئه، اسمعني نقول لك حاجه، اموري انا وياك باش تفوت القضاء والعمل والشغل وارقه المحاكم وندخلوا في شخصنا شويه، باش نكملوا كلامنا في restaurant، في قهوة على حسابي. ما تخافش. تفضل تفضل تفضل. لحظه، شدني هكا، تفضل. oui سي منير، لا لا لا، تمالك، لا ما لا نلعبوا احنا امورك 5 على 5، قلت ربي غدوه كل شيء يوصلك. اي لا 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 لا، قلت لك امورك 5 5، نلعبوا هكا تو. OK استاذ، الله يخليك، شكرا، الله يخليك، شكرا، الى اللقاء، الى اللقاء. تي وينو السخط؟ مشي من راحة من وجهه، ارتحت من وجهه الاحرف. تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا وسهلا. أهلا وسهلا. يا مرحبا يا مرحبا، زارتنا الخلقة يا سيدي. على السلامة أستاذ أكرم، بس عليك. تفضل سيدي. تفضل عايشك. اي تفضل ارتاح، تفضل. نقدم لك روحي أستاذ. وهل يخفى القمر؟ ها وشكون ما يعرفكش انت؟ سي عادل لكود وما ادراك، مدير سلسلة شركات النعناع ومشتقاته. تشكر. مرحبا بك. بك. هيا احكي لي على القضية. أستاذ كيما كلمت في التليفون، معناها قلت عندي جيت برشا كونتينرات وفيهم بصراحة كعبات فيها الزينة معناها. اي. ومشكلة أستاذ، وأنا جيتك لك أنت. قضيتك متشعبة نوعا ما، ولكن احنا باش نحاولوا باش نلقاو حل. الحل الوحيد اللي هو احنا باش نركزوا على الفرع اللي يلغي الاصل، لانه يعني احنا اذا كان باش نثبتوا اللي هالكونترات نتاعك باش ترسينا في بحث، تعرف دولة هذه تعرف مدار نتاع مواطنين، alors الدولة باش تخرج لجنة وباش تلقى اللي سلعة فاسدة وقتها بالحق تبيعك. إذا احنا باش نحاولوا باش نخسروا عفوا القضية هذه ونربحوها بطريقة أخرى، بذلك نخرجوك من عنق الزجاجة. معناها نخسر برشا فلوس أستاذ معناها. نتصور ما يهمناش الفلوس ما هنا. يهمناش، ما يهمناش. أما خير 20 مليار ولا تحط في الحبس. 20 مليار. أمورنا واضحة. سامحني نقطة يا أستاذ. قل لي. بارك الله أنت معناها أستاذ ما شاء الله معروف وما شاء الله عليك، معناها وصلت عليك. شكرا. قالوا لي محسوب 25 سنة وما خسرت في حتى قضية معناها. شكرا. كيفاش تخسرها القضية هذه؟ أمورك واضحة. عندي رجل المهمات الصعبة. عندي أستاذ معي في البيرو عمره بالعمر ما ربح قضية، هو أقوى محامي فاشل في تاريخ القضاء التونسي، لذلك اتمنى قضية هذا بقدرة ربي خاسرينها خاسرينها، تأكد من ذلك. نلعب واحنا أمورنا واضحة، إن شاء الله. متفقين. فقط فما تعرف معناها فما حاجة اللي أنا راهو ما نتعاملش بالشيكات، الشيكات اللي تعرف توا العين المحلولة برشا les impôts والدنيا وال fisc، alors أنا نحب كاش. أستاذ ركح الأمور واطلب اللي تحب. اتفقنا إذا نقصدوا ربي وإن شاء الله ما فما كان الخير. مرحبا بك. تفضل. شكرا، الله يخليك. مرحبا يا سيدي. تو نكلمك في أقرب وقت إذا كان فما جديد. مشكور. إلى اللقاء. السلام عليكم. إلى اللقاء. مع مملكة الأسفار سافروا بالك مطمئن. شعارنا الأمانة والمسؤولية. لسنا وحدنا لكننا الأفضل. ما شاء الله على الكنة، ما شاء الله على كنتي. والله انا قرنقرتها يا كريم. يا اخي normal انت قلت لك اجي اتعرف على باباك اصحابك اخوات جاي بداركم وجاي تخطب. قداش من واحدة قاعدة بها نحبك يا خويا وبعد عرسوا ببعضهم. اي ايش فما شو الحس هذايا تسكرين؟ اكرم شو جايبك يا راجل؟ خليتك في بيروك في الدار، ايش جاي تعمل هنا يا سي؟ بابا بابا بوها بيها هاي قالت بابا. هاي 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 هاي، انت اكرم وامك وخالك وجماعات الروت عليا. عندي استاذ معايا في البيرو عمره بالعمر ما ربح قضية. استغفر الله العظيم، صح عليك، مازلت حاجتي بيك. تعرفش كيفاش؟ هاي تفضلوا، مرحبا بكم. هاي جبت لك وردة يا وردة عمري. حتى وردة جايبه لي ذابلة. هذاك قلبي الذابل باش تسقيه انت ويزهر. طيب تفضل. زارتنا البركة. انا جبت اربعة من البيت. يعطيك الصحة، تفضل تفضل. عادي في البيرو انت جبت تستغنى عليك. تفضل تفضل سي اكرم. يا مرحبا يا مرحبا. يا سيدي مرحبا بكم، جئتم اهلا وحللتم سهلا. شكرا. انت خالو. يا صاحب ربي استاذ. مرحبا مرحبا. عايش يا سي اكرم. ليش تعمل؟ هزها للحمام، اعمل المعاينة بتاعك غادي. إيه شنو هذا تو؟ شنو ما يجيش راهو. تفضل يا سي اكرم، تفضل ولدي الغالي تفضل. شكرا اكرم. شنو؟ اسمع، الحياة المهنية خلوها في البيرو، تو نحن باش نولوا نسيب واحد عادة تيكي تاكا عادي. مستعبالي. تفضل تفضل ولدي تفضل تفضل. والله كيما تعرفني انا لا عمري تكيفت، لا عمري شربت، لا عمري سهرت، لا عمري شديت يدين طفلة. ولا عمرك ربحت قضية. كل شيء قلب بعضه. ما باش نكسر هذه. مرحبا مرحبا. كيمو يا غالي. مرحبا donc ولدي. اي مدام، تفضل مدام. والله يعني جيتك خاطبة راغبة في بنت نسب والحسب. لا موافقين البيرو ما ينجمش يتخلى علي، ادخلي تو فين باش تسكنوا. يا امونه ولدي الغالي، هيا نقدم لكم قرد العش. هذا ولدي الصغرون وهذا مستقبل العائلة. اجا بابيجا اجا بابيجا. اجا لنا نسيبي الغالي، اجا اجا اجا. تبارك شوك اسمع، ريتو ستيلو هذا انا نحل بيه في 1000 قضية، هذا تبدا تخدم بيه باش تولي محامي. لا ربحنا ياسر. امونه عاش ولدي كيما انا. اجا اجا اقعد اجا اقعد اجا اقعد عاش ولدي اجا اقعد اجا اقعد. صحيت عاش ولدي. اجا ولدي اجا. خلينا نتعرفوا على بعضنا كذا. يا ولدي اجا يا ولدي تفضل. اسمع كلمة نسيبك. اي تفضل. اسمع كلمة نسيبك، عيط لك. تسلم الترب يا مدام. تفضل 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 تفضل. يعيشك. اجا حاج بيك اجا. شوف ما شاء الله ناس ولدي يعرف يختار، طلع يعرف وين يحط روحه. ملا نقرا نقرا. قل لي كيف. عايش. اوه لا اله الا الله محمد رسول الله. اسمعني عاش ولدي، تعرفني قداش نحبك وقداش نعزك، لذلك اخترت لك مهمة جميلة وجميلة جدا، اللي هي عندي قضية باش تخدمها، اللي هي عندي قضية باش تخدمها. ليا انا؟ اللي كنتي على شرط ترصد مخك هذه ما تستعملهاش، تمشي تخدم القضية كامل معتاد كيما مستانس تخدم القضايا نتاعك. لا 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 كيمو، لا اخر مرة وبختني ما نخدمها كان بتوجيهاتك. لا يا كيمو. انا قعدت مع روحي يا اكرم يا ولدي وقلت هذا مشروع نتاع محامي كبير، لذلك اخترت لك القضية هذه باش تخدمها كالعادة، قلت لك كيف العادة. باهي اسمعني كيمو، كتب لي فيها تلخيص وخلته البيرو تتفرفر برشا، تعرف تو مش وقت خدمة، خليه لي على البيرو الصباح. حول ولا قوة إلا بالله، هكا في عمري أنا وليت كيمو ونكتب في التراخيص الهائلة، لا حول ولا قوة إلا بالله. كبر وطلع لك يامي، المتر بقدره عالي، أكرم ولا يحامي، منور بدر الفامي، استشارة كابينة، جلسة والمشكل نساه، قول ما شاء الله المحامي جاء، ما شاء الله من أعلى طراز والقانون فلاه، كلم l'avocat إذا حد شكاه، يرتاح من ال paperasse يوريكم كيفاه. جلسة.